السلام عليكم أصدقائي الطلبة والطالبات، الطلبة والتلاميذ ديال باك اقتصاد، الطلبة ديال السنة الأولى اقتصاد كلية. وصلنا لإكزرسيس 5 في الشابيتر ديال لي زيفي دو كوميرس. نخدمو إن شاء الله هاد لإكزرسيس ونكوريجي ديالو. اش كيقول هاد لإكزرسيس 5؟ لو 10/7/2001, la société Coffee adresse à son client web la facture numéro 305. صيفطات لي واحد الفاكتورة النمرة ديالها 305. البريت ديالها 90,000 درهم. ليسكونت 2% بور بايي بار كوفي ترونسبور خلصو كوفي. أسا شارج 1000 درهم أور تاكس أون اسبيس خلصو 1000 درهم أور تاكس خلصو كاش. Le 12/7/2001, Coffee tire sur Webby deux traites, l'une d'un montant de 50 000 dirhams, la seconde, lettre de change numéro 18 de la somme restante due pour le règlement de la facture numéro 305. La lettre de change numéro 17 au 37 ou la traite numéro 18 حتى le 39. هادو هما les échéances ديالهم بجوج. Le 25, le 26, le 28/7, le 2/8, le 6/8. السؤال قالوا لنا enregistrer ces opérations dans le journal de Coffee. عندنا أول opération هي هذه le 10 juillet. عندنا le 10 juillet. Le 10 juillet le 10 juillet, la société Coffee adresse à son client web la facture numéro 305. البروت ديالها 90,000 درهم. ليسكونت 2%. يعني غنحطو أول حاجة البروت. بروت شحال فيه؟ 90,000 درهم. ليسكونت فيه 2%. 2% ديال 90,000 درهم هي زائد 90,000 درهم مضروبة 0.02. 0.02 هي 2%. ليسكونت 1800. إذا النت فينونسي ماشي كوميرسيال، حيت معندناش دي ريدكسيون كوميرسيال، هو 90,000 زائد 90,000 ناقص 1800. غتعطينا 88,200. غادي نديرو التافية ديالها 20%، هي 88,000 مضروبة في 0.2 17,640. هادي هي التافية ديالها. إذا تي تي سي كيساوي زائد 88,200 زائد 17,640 هو 105,840. نديرو لهاد لوبيراسيون هاد الفاكتور نديرو ليها الكونطابيليتي ديالها. عندنا لا سوسيتي ادريس ا سون كليون وهبي لا فاكتور نيميرو 305. البريت فيها ليسكونت بور بايي بار كوفي ا سا شارج. ما قالش لينا هنايا بان الكليان خلصو. اذا باع ليه اكريدي. غادي نديرو هنايا 3421 كليا، وهنايا غادي نديرو لا شارج ديال كوفي ليسكونت اكوردي، ولتحت نديرو فونت دو مارشانديز ومعاها 44.55 ايتا تيفيا فاكتوري. فونت دو مارشانديز. عندنا هادو في التيفي وهاد الجوج في الكريدي. دابا نحطو لي مونطو. ليسكونت اكوردي شحال فيه 1800 راه حسبناه. التيفيا شحال فيها
17,640. الكليان شحال غادي يخلص؟ غادي يخلص تي تي سي هذا اللي غنبقاو نسالو 105 840. و الفون دو مارشانديز اللي درنا هي 90,000. هذه لوبيراسيون الاولى ديال لو 10 جويي. لوبيراسيون الثانيه هذاك الترونسبور بايي بار كوفي ا سا شارج 1000 درهم اور تاكس اون اسبيس، يعني كوفي هو اللي تحمل هاد الترونسبور هذا. باقي في لو 17 خلص الترونسبور، اذا سي 1147 ترونسبور، وعندنا معاه التيفيا 3455 دو. وباش خلصو اون اسبيس، اذا لاكيس هنايا ايتا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج، وهنا كاس. عندنا هادو بجوج في الديبي وهادي في كريدي. ترونسبور شحال تقام عليه؟ 1000 درهم. 20% ديال 1000 درهم هي 200 درهم، والتوتال غادي يخلص 1200. كوفي هو اللي غيخلص هاد 1200 على المسؤولية ديالو، هو اللي يتحملها. ندوزو لوبيراسيون الثانية. قالك في لو 12/7 كوفي تيري سور وهبي دو تريت، صاوب واحد جوج ديال لي تريت اللي هما دي لتر دو شونج، l'une d'un montant de 50 000 ou la seconde de la somme restante due en règlement de la facture 305. La facture 305 شحال قلنا فيها التي تي سي؟ هاد لا فاكتور هي اللي خدمنا هنايا، ها هو التي تي سي ديالها. اذا هنا في لو 12/7 صاوب جوج ديال لي لتر دو شونج وصيفطهم ليه قبلهم باش غادي يتخلص من عنده اترافير هاد لي لتر دو شونج. صاوب جوج ندير 3425 جوج، كاينه نيميرو 17 وكاينه نيميرو 18. هادي كليا effet à recevoir، كذلك كليون effet à recevoir. وغادي نكريديتيو كليون شحال كان عندنا فيه؟ كنا كنسالوه 105 840. هاد 105 840 هاهي تصولدات. باش غادي تخلص بكليون effet à recevoir، جوج ديال لي زيفي دو كوميرس دي لتر دو شونج، وحده النمرة 17 وحده النمرة 18. باش غادي نعرفو كل وحده شحال فيها؟ قالك لون دان مونطون دو 50,000 هي النمرة 17. النمرة 17 شحال فيها؟ فيها 50,000 درهم. لا سكوند يعني الثانية لتر دو شونج النمرة 18 دو لا سوم ريستونت دو، داكشي اللي بقى كيتسال، يعني هاد 18 غتكون هي 105,840 ناقص 50,000 هي 55,840. لوبيراسيون الجاية عندنا لو 25 لو 26. عندنا في لو 25 بعدا هادوك لي لتر دو شونج النمرة 17 والنمرة 18. النمرة 17 الأجل ديالها هو 30 في شهر 7، والأجل ديال النمرة 18 هو 30 في شهر 9. كل وحدة اتفقوا على واحد الأجل فين غادي يتخلصوا داك الفلوس ديالها. لو 25/7 لا سوسيتي كوفي بريزونت لا تريت نيميرو 18 على ليسكونت. دات هذيك النمرة 18 ليسكونت باش يتاسكونطا، هو راه ما غادي الأجل ديالو حتى 30 في شهر 9، ولكن هما احتاجوا الفلوس كيمشيو كيديروا ليه لاسكونط عند لابونك، لابونك كتخلصهم
ولا بونك من بعد كتبقى تسنى حتى كيوصل داك الاجل وكتاخد داك الفلوس من عند الكليان. Le 26/7, la banque BCM crédite son compte du net. Taux d'escompte est de 15%. دابا عندنا لا تريت نيميرو 18 اللي هو مشى حطها. شحال فيها؟ ها هي فيها 55,840. يعني في لو 26/7 قالك تكريديتا الكونت ديال لا بنك. قالك في لو 26/7 لا بنك BCM كريديت سون كونت دو نت. يعني النت هو داك الصافي حيدو منو الاقتطاعات. عندنا 51 41 بنك وعندنا معاها حيدو ليسكونت. اذا اسكونطاو هداك ليفي 6311 ودارو التيفيا ديالهم مع كريدي ديسكونت، حيت هاد ليسكونط هذا راه مازال موصلش كريدي ديسكونت هذا راه مازال موصلش الاجل ديالو. ايطا تيفيا سور شارج وهادي انتيري دي زونطرا اي ديت. عندنا هادو بثلاثة في الديبي وعندنا هادي في الكريدي. الكريدي ديسكونت على هاديك النمرة 18 هادي اللي فيها 55,840 نديروها 55,840. لي زانتيري ديال لي زومبران دابا هاد النمرة 18 الاجل ديالها شنو هو؟ لاشيونس اي شيونس هو 30 شهر 9. هو فوقاش مشى ديبوزاها دار ليها الديبو حطها في لو 25/7 يعني شحال من نهار قبل. هي الى حسبنا من 30 من 25 في شهر 7 5 ايام في شهر 7 وشهر 8 كله وشهر 9 كله. شهر 7 فيه 31 وشهر 8 فيه 31. اذا 5 زائد 30 زائد 1 زائد 1 هي 67 يوم. دابا الا بغينا نحسبو ليسكونط غادي نجيو هنايا عندنا فتحو قوس عندنا زائد نرجعو هنايا نديرو زائد نفتحو قوس 55,840 مضروبة 67 يوم مضروبة في لو طو. لو طو شحال هو ديال ليسكونط اللي دارو معاه؟ ها هو 15%، يعني 0.15. هادشي كله مقسوم على 360 يوم. هي نورمالمون ملي كنديرو 360 يوم كيخصنا نحسبو دونك هو هداك الحساب ديالها. كتحسب لو نومبر جور اللي ما بين هذيك لا دات دو ديبو مع لا دات ديشيونس هي هذيك، وكدير هاد القاعده كدير المونطون بروت المونطون ديال هذاك ليسكونط ديال هذاك ليفي مضروب في هذاك العدد ديال الايام ديال الروطار مضروب في لو طو مقسوم على 360. ولا كدير لو طو الا بغيتي تقسم على 360 خاصك تردو 0.15. اما الا درتي 15 خاصك تقسم على 360 مضروبه في 100 يعني هي 36,000. نكملو. التافهيه ديال هاد 1558.87 غتكون هي 20% ديالها زائد 1558.87 مضروبه 0.20 هي 311.77. شنو قالك؟ قالك هما كريديتاو الكونت ديالو بالنت. شنو هو النت؟ هو 55,840 ناقص
1558.87 ناقص 311. حيدو داك ليسكونط ديالهم البنكة، داكشي اللي حسبوا عليه ديال لي زانتيري اللي تعطاوه الفلوس قبل من الوقت ديالها، قبل من الاجل. ورا الاجل ديال داك الفلوس ما ياخذهم حتى 30 في شهر 9. هو مشى في 25 في شهر 7 بغا ياخذهم، اذا راه غادي ينقصوا ليه 1558.87 ديال لي زانتيري و 311.77 ديال التيفيا ديالها، وغادي يعطيو غير النت شحال يبقى ليه؟ يبقى ليه 53,969.36. هذا هو النت. ندوزو لوبيراسيون الجايه. لو 28 juillet la société remet l'effet numéro 17 à l'encaissement. 17 راه الاجل ديالو ها هو لو 37، يعني مني في لو 28 7 صيفطوه راه قرب الاجل ديالو، غير باش في لو 30 يكون عندهم هذاك الدومون. عندنا هاد لوبيراسيون ديال لو 28 7. نزيدو نحطو، عندنا لي زوبيراسيون بزاف. لو 28 7 شنو دار؟ لا سوسيتي كوفي remet l'effet numéro 17 à l'encaissement. صيفطوه باش يتونكيسا. في هاد الحالة كنديرو هاد ليكريتور، كنديرو 50 55 51 12 3. effet à l'encaissement. effet à l'encaissement. وكنكريديتيو كنكريديتيو هداك الكونت الاول 3425. هاد النيميرو 17 شحال فيه؟ 50,000. هو اللي كنا درنا هنايا، هاو نهار كنا صيفطناه للكليان وقبل بيه كنا درناه هنايا، اننا غادي نتخلصو من عند الكليان. هنا خصني ندير 3421 من عند الكليان بهاد ليفي. دابا وصل الاجل ديالو غنشد هاد ليفي عاوتاني ونديرو مع هاد ليفي على لونكيسمون. هنا كليان افي على ريسيفوار هي اللي غندير هنايا، هادي هنا نديرو هنا 50,000 وهنا 50,000. نزيد لي دات باش يبانو لنا لي زوبيراسيون. l'opération الجاية في لو 2 août لا بي سي ام لوي روتور ليفي امبيي. هاديك البنكة بي سي ام رجعت ليه هداك ليفي امبيي ما خالصش، اي ديبيت سون سور كونت دو 60 درهم دو فري دو كوريسبوندونس، ونقصات ليه واحد 60 درهم ديالاش ديال داك لي فري ديال لي كوريسبوندونس، باش صيفطات ليه داكشي باش رجعاتو ليه. تيفيا على داك لي فري 7%، ما خلصاتوش حيت الكليان وهبي ما حطش الفلوس. راه اصلا هذوك الفلوس كيتقطعوا من الكونت ديال الوهبي، ماشي البنكه هي اللي كتخلص. في هاد لوبيراسيون اش غادي نديرو؟ كوفي جاتو واحد لا شارج هنا في لو 2 8 جاتو واحد لا شارج فيها 6147 سيرفيس بانكير. البنكة قطعات ليه على داك السيرفيس ديالها ديال تصيفط ليه داك الاخر وترجعو ليه امبيي ايتا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. نقصاتهم ليه من الكونت ديالو، يعني من لا بنك، الكونت بنك. شحال خدات ليه؟ خدات ليه 60 درهم. التيفيا قالك ديال لي سيرفيس بانكار هي 7%، هي زائد هي تساوي
60 مضروبة في 0.07 هي 4.2. إذا البنكة غيقطعو عليه 64.20. ندوزو لوبيراسيون الجاية. لوبيراسيون الجاية ديال لو 6 أوت. قالك لو 6 أوت وهبي accepte de payer la somme due au 39. هنا راهم غالطين، ماشي لو 39 لو 37، حيت هادي ديال هاديك لا ليتر دو شونج نيميرو 17 راه الأجل ديالها لو 37. هنا راهم غالطين، عقلو على هاد القضية. هاديك لو 39 راهم غالطين، خصها تكون لو 37 هنايا في هاد البلاصة هادي. حنا دابا حنا خدامين على هاد لا ليتر دو شونج نيميرو 17، اما نيميرو 18 راه صيفطها ودار ليها ليسكونط قبل من الوقت ديالها. وهذه ديال 17 ها هو من وصل الاجل ديالها لو 28/7 صيفطها لونكيسمون، رجعت ليه البنك هذاك لافي قالت ليه راه ما كاينينش الفلوس. وهنا في لو 6 اوت تلقاه تفاهم مع هاد الكليان وهبي، وهاد الكليان وهبي شنو دار هو وياه اكسبت دو بايي لا سوم دو او 37. شحال كانت هي 50,000 اون بلوس دي فري دو بنك، زائد هداك الشيء اللي حسبات لا بنك على كوفي، زائد لي زانتيري دو روتار كالكولي ا 16% لو. لو طو ديال لي زانتيري 16% للعام. اذا لوبيراسيون في لو 16/8 عندنا لا بنك ديال كوفي غتدخل ليها الفلوس، حيت هداك وهبي صافي تلقاه لا تريزوري ديالو مبقاش عنده المشكل ولاو عنده الفلوس كاينين، صافي غادي يخلص هداك الفورنيسور ديالو. عندنا بنك ياك، عندنا لي زانتيري هذوك اللي 16%، النوطو ديالهم 16%. انتيري دي زومبران اي ديت، وعندنا 44.55 TVA إيطا، TVA فاكتوري. هادو غادي يكونو الكريدي. لي زانتيري كي غادي نعرفوهم، عندنا لاشيونس كان هو 30 في شهر 7، هو فوقاش بغا يخلصو في 6 في شهر 8، يعني شحال تعطل عليه؟ مليون تعطل عليه 7 أيام. إلا بغينا نحسبو لي زانتيري غادي نديرو كيما قبيله، غادي نفتحو تساوي نفتحو قوس لي زانتيري ديالها اش ديال 50,000 ياك، 50,000 مضروبة في لو طو 0.16 اللي هي 16%، مضروبة في عدد الأيام ديال الروطار هي 7 أيام، نسدو القوس مقسومة على 360 يوم اللي كاينة في العام. ها هي 155.56. نحسبو التيفيا ديالها، التيفيا ديال لي زومبران 20%. غادي نشدو هاد 155.56 نضربو في 0.20، هادي هي التيفيا ديالها. غادي نزيدو هداك ليفي، هاد ليفي هذا اللي كنصيفطو الونكاسمون حتى هو غادي نزيدوه هنايا 55 لا 51 12 3 ليفي الونكاسمون. قال لي انا غادي نخلص لك هذاك ليفي الونكاسمون، ونخلص اللي كان فيه 50,000، ونخلص لك هاد لي زانتيري ديال 7 أيام ب 16% بواحد القيمة، واحد لو طو، واحد السعر ديال الفائدة ديال 16%، خرجت هي 155. وعاد باش غادي يخلص حتى لي فري ديال لابونك اللي كانت حسبات على كوفي. البنكة شنو كانت حسبات ليه ملي كنصيفط ليه هداك لاسكونط، ملي كنصيفط ليه هداك لافي،
رجعته ليه ونقصات ليه واحد 64 درهم، ها هي فاصلة 20. هاد 64.20 غادي تا هي يزيدها على هاد وهبي هذا، يعني هاد لوبيراسيون هادي، هاد لي مونطون غادي يجيو هنا، كلشي غادي يخرج هادشي غادي يخلصو وهبي، حيت هو اللي تسبب في هاد الروطا. سيرفيس فولونتير شحال كان فيهم؟ كان فيهم 60 درهم، التفية ديالهم 4.20. شحال يخلص وهبي؟ مغاديش يخلص غير 50,000، غادي يخلص 50,000 اللي كانوا فاهمين عليها، زائد لي زانتيري اللي فيهم 155.56، زائد التفية ديالهم، زائد لابونك داكشي اللي قطعات الفورنيسور، زائد التفية ديال داكشي، غادي يخلص 50,250.87. ما غاديش يخلص غير 50 حيت ما خلصش في الوقت. ليكزارسيس 5 هو ساليناه. ندوزو ليكزارسيس 6. ليكزارسيس 6 ها هو.